السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه ليلة الجمعة الآن الساعة c'est minuit. المهم نبدا لكم على رد هذاك الحمار ديوتي، حمار أطلس، وتحية لمحارب الفساد ضدا في دين أمك. الحمار ديال الحمار أطلس، قنية الأطلس، زغوزة الأطلس، كلب الأطلس، شنو نقول لك، خنزير الأطلس حسن والله العظيم بالله محارب الفساد. هذا واحد الكلب، واحد ولد العاهرة، شتي أنا جينيك طميغ والله العظيم بالله. تبقى تقول داك هضره الدوخ هاد الكار، سميتي دابا الناس كلشي الحمار يا ولد العاهره، يا كلشي سميتي كاع الناس ملحدين، لعنة الله وعلى امك. هادشي نقول لك، سنطلع باش ما يسمعوش الناس، طلع جا الطوموبيل. دابا الحمار اللي ولدك كندير لك فيديوهات غير في الظلام، وجه الظلام. الله يا الحمار كما كدير انت يا الكلب، ضد في دين امك. الله ما نصور لك ماشي وجهك، وجه الطبيعة باش تشوف شي حاجة يا الحمار. سمع كاين الشاب خالد وروحي ونبغي عدويا يا عما، وانا نقوده، نبغي نقود امك ما تعور انت يا الحمار. قسما بالله ويلي ويلي، انت كنتي في اوروبا اقسم ولكن كعورت لامك عينيك قسما بالله، واخا يعطوني 50 الحبس والله لا جي فوق قسما بالله ماشي مشكل. المهم كنقول لك انا ردا على الاخت، ما نقول لك سميتها ماشي مشكل حمار، بقى تقلب عليها، مرة قلتي مراتي، مرة قلتي جزائرية، مرة قلتي من طنجه، مرة قلتي تونسية. الحمار تبت بقى تضحك عليك الناس، حتى اللي كيتبعوك وكيتيقوك حتى هما بهائم. الاخت ساره، انا نقول لكم شكون هي الاخت ساره، من مدينة تولوز، مغربية فرنسية الجنسية، تسالى الفيلم صافي. المهم الهضرة الخاوي ديالك اللي هضر كتقول له انفصالي ما انفصالي، وانتم اكبر انفصاليين قسما بالله هما انتم، اقسم لك يمينا كاملين، لا انت لا الزروالي لا الطلياني لا المهاجر، كلكم قسم لا مغربي بلا نفاق. واش الملك الحمير جات الملك محتاج لامكم انتوما باش تساندوا الكلاب، انتوما غير كلاب الضالة انتوما قسما بالله يا الحمير، ما في لامكم حتى فايده. المغرب اصلا ما استفدت منكم، شحال كتدوخ انت، دوخ تجي نتايا حمار ديال الخلا غتدوخ الملك. انا كنبغي المغرب كنبغي، سير الحمار اللي ولدك اللي كيبغي الحمار كيكون بالاعمال ماشي، انما الاعمال بالنيات. سير القواد، حنا ما كنهضروش بزاف يا الحمار، ولكن خدمنا بلادنا ودرنا مشاريع الحمار، عندنا مشاريع يا الكلب في المغرب احسن من امك. انت ما عند امك تما تا الروسه ديال الهندية ما عندش امك يا الكلب يا القواد. بلا ما نهضر يا الحمار، بلا ما نفتخر يا حمار، فاميلتي الحمار عندهم les projets في المغرب يا الكلب يا القواد صافي. هادشي اللي بغيت تعرف انت، ولكن ما نقولش لامك وتحماق يا الحمار اللي ولدك. انت الحمار قلت لك شحال مرة اقسم لك يمينا، وبغيت نجرجر امك تنجرجرك، اقسم داك الهضرة ديال كدا وهادي قسما بالله. ومن بغينا نهضر انا بالصورة وصوت وصوره، تهضر انت نتحدى امك والله تنهضر صوت وصوره. يلاه حيت انا عارف يا حمار نقدر نديرها، انت ما تقدرش، انت خواف جبان، عارف يرسل امك وجهك. نديرها دابا، ندير تحدي انا وياك، بان انت الاول، ياك انت قلتي ما متبوع حتى حاجة، انت قلتي نقي نظيف خدام، انا كنخدم وكنخدم مع الحكومة وفي الجيش وكذا، وبين وجهك ياك كنتي راجل، ياك ما عندك حتى شي motif، وبين ياك انا عندي المناتيف وغادي نبان انا موراك deuxième، والله بنتي حتى نبان بالله، غنتحدى الجمهور قسما بالله صوت وصوره، ونجي ونصطم على امك تغسل لي صباط ديالي تمسحوا ليا يا الحمار، وامك واختك يديروا لي ménage، اختك سيانه يا الكلب يا الحمار، وانت سميتك وحده في الجوج يا عبد الفتاح يا رشيد قسما بالله حنا في جوج، ماشي مشكل، ما اصلا ما عندي ما ندير بيك، انت غير كلب. واش انا واخا نجي للمغرب عندي ال vacances ديالي غنضيعو مع حمار بحالك، حمار كتسب الحمار، كتسب السيدة يا الحمار، هذيك يا الحمار هذيك مغربية الاصل فرنسية الجنسية الحمار يا القواد يا امك، هذيك اشرف من امك من طاسيلتك كاملة، شتي كاملة تحطهم في كفه عاهرات، وهي الكفة اللي كتطلع، فهمتي يا الحمار؟ وفهمها، يا عندك الميزان كتوزن به بطاطا، سير على الميزان وتفهمها كيفاش الكفة كتطلع. جمع امك اختك خالتك بنت خالتك بنت عمتك جارتك الاخرى كله بلا ما نطيح هضره، جمعهم في كفه، والسيدة ساره بنت تولوز في كفه يا الحمار كتطلع. حنا الحمار كندخلوا الفلوس، دخلنا العملة الصعبة، شنو دخلتي لامك انت للبلاد القواد؟ دخلتي حتى لعبه هاد شوش فيصالي نيك امك، الله ينعل الحمار اللي ولداتك والله العظيم بالله. انت غير تسترفق قسم بالله، اقسم واحد خاينك تبعك في التعليق والله الا باغي نبول عليك انت حق الله، واش تقبل؟ والله العظيم بالله نقول لك نقول لامك فمك صافي، هادشي اللي خص امك انت. الهضرة كتسب السيدة الحمار، انا الحمار اللي بحالكم والضحيه الشعبية تاعنا شعبي، ما كنقولش انا ولد كذا ولا ما نقولكش الحمار، واخا تيه واخا شعبي، ولكن الحمد لله حنايا طلعت لهم، انا طلعت في العائلة كشعبي ما فيهاش تكبر، ماشي ما عنديش مشكل، كنهضر مع امك بجميع اللغات يا الحمار صافي كما بغيتي يا الحمار. ياك الحمار عندك التليفون ديالي يا القواد، ما تقدرش يا بالعربية شنيا، لا تستجرئ باش تعيط يا الحمار يا القواد، والله ما عند امك الشجاعة باش تعيط ليا، تخلع كي تمسك الرعب كتسمع ديال امك مورا ديال الحمار. قاهركم يا العصابه، لا انت لا الزروالي، لا المهاجر، لا جواد، لا الطلياني، لا المغربي بلا نفاق، لا خالد، لا المغربي اللي في بلجيكا، كلشي التليفون عنده. ما يبقاش الحمار اللي ولدو شي واحد فيكم يتجرأ ويعيط ليا، انا عارفين الحمير اللي ولدوكم، انا هو قاهركم، راجل امكم انا، صافي. فهموها كما بغيتو، كما بغيتو، صافي، كما بغيتو يا الحمير. رجله رجله رجله، الحمد لله كنفتخر بها وما حكارش انا يا الحمار. تسب النساء، اما انا حمار لا درت شي وحده، هذيك الحمار بغات تصورني، ما كنسبش الناس. سبيت هذيك اللي تبع الشرقي، داك الشرقي الحمار الكلب حتى هو، هذيك صيفطها ليا، هي مثلا اختك حتى هي لا ما جيت صورتها حطها normal، هذيك وراك من دابا امك نيشان قسما بالله ونتحدى امك. اما هاد الخاويه الحمار، حنا الحمار الملك كنبغيوه، كيبغينا الملك، نيك امك انت يا الحمار، يا الموسخ، يا الكلب، يا الديوتي. هضره الخاويه نتايا فيصالي اللي هضرت كتسميه ملحد انفصالي كياكل رمضان، لعنه الله على امك. انا الحمار رمضان، انا يا الكلب من الدين احسن منك قسما بالله، في الدين الحمد لله، تعرف الدين احسن منك لانني ماشي برقاق يا الحمار. تقرا الايه نسيتها حتى غدا نجيبها لك يا الحمار. شنو قال الله على البرقاقه الشكامه الواشي؟ والله تنجيبها لامك غدا بالله. الواشي يا الحمار في اسفل جهنم هو نتايا، الشكام هو الواشي قسما بالله، ادخل اسفل جهنم. ما كيحملكمش الله سبحانه وتعالى، ما كيحملش الشكام. حتى الرسول كان كيكره الشكامه قسما بالله. خاصك الحمار قرا سي الرسول عليه الصلاة والسلام، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كيكره الشكامه قسما بالله. بحالكم انتم كلاب، ما عند امكم العاصل لا مفصل شكام، ما عند امك الخيس. انت وقع لامك بحال داك الشكام ديال عين السبع. رجعوا اخوتي القصة ديال سمير الليل وكتبوا الشكام اللي ولد عين السبع اللي كان عساس ديال الطوموبيلات وشكم البوليس، شكم بحال العصابة، دخل وقسما بالله عطاوه 10 سنين تا هو بحالهم كيف من الحبس. شفيت فيه صراحة، ضربوها في سمير اللي بغى يسمع القصة اللي خدا 10 سنين ديال الحبس، والله كيف الحبس. انت وقع لك بحالهم، اقسم لك يمينا تندخل امك الحبس بالله. ياك شكام انت، نتحدى امك وانت علاش مخبع؟ عرفتي ديال امك. عندنا حنايا، عندنا ماشي عندنا الحمد لله عائلة، ولكن لا حطينا عيننا فيك والله تندغدغ امك بالله. تكون ما كنتي الحمار اللي ولدك اصلا انت لا شيء، بعدا ما باين ما هضرتك لا شيء، انتيا كتفيك الفضاضات بالعربية في قوة بلا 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 تلعب انت. اقسم لك الحمار حنا كنعيشوا la belle vie بخير الحمد لله، وما كنحقروش الناس وكنعاونوكم يا الحمير يا الكلاب بحالك. كنهضر عليك انت مبدين امكم خير يا الكلاب انت، وانت برطال. دابا نرجع لك انت فيديو بلاتي عليك، تبقى تقول عرفتك الدريه. شكون شنو عرفتي؟ والله ما عرفتي يا الحمار، كتبغي تحترف الصقر وتبع صقر غيخرج عليك. غدا ندير لك فيديو مفاجاة، غتشوف الاخبار غنجيب لك صافي. وجد راسك وقول اللي بغيتي، ما عندك ما تقول عليا، انا معروف الحمد لله، ما نصاب ما شفر ما كنسعى بحالك ما حتى حاجة. حمار برزقنا حنايا، وكنقول لكم الحمد لله حنا رجال، والشعار ديالنا الله اكبر والرسول عليه الصلاة والسلام، و vive la France. تهلاو في راسكم، الى فرصة قادمة ان شاء الله. اليوم كثرت بزاف، بارك عليا اليوم حتى غدا ونزيد. اليوم بغيت نرد على صقر داك الكلب، كرهت دين امو سبحان الله، والله العظيم بالله يا كرهتو اكثر من زروالي قسما بالله. في المقدمة كيجي هو عاد كيتبعك زروالي، دابا رجع الميداليه، خديتي الميداليه الذهبية في الكره، دابا انت الميداليه الفضيه خداها زروالي، والنحاسيه داها المهاجر الطلياني. يلا تهلاو في راسكم، bye مع السلامة.